السلام عليكم ورحمة الله، معكم كريم VTC مع باركادو. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، غنديرو des courses مجموعين، وفي الاخر ديال النهار ان شاء الله غنشارك معكم المدخول، شنو اللي داز ليا، شنو اللي خداو يانغو، شنو اللي خدا ال partenaire باركادو. ان شاء الله هادشي كامل غادي نعيشوه، بقاو معايا على course الاولى. بسم الله، شدوها، شوفوها كاين غادا، شوفوا السمية ديال ال client امين غادي المستقبل، ونمشيو عنده ونشوفوا شنو واقع. بقاو معنا. اليوم كاينه واحد la zone دابا غادا تحل ان شاء الله، ماش غتبدا مع 5، يعني من 5 ل 6. هذيك la zone فيها ال pic طالع حتى ل 50%، يعني صافي دير شنو كل course درتيها في هذيك la zone غتخلص الثمن ديالها زائد 50% من الثمن ديالها. C'est bon، حنا دابا وصلنا، حاولوا نتصلوا به. Office Belgique. Bonjour. Ah oui, on le fait exprès. Donc كيف ما كتشوفوا الاخوان، la course جات فيها 17 درهم. تيرمينيو la course ديالنا ونقلبوا على حاجة اخرى. معكم سائق VTC منذ اكثر من 9 سنوات، وحاليا كنشتغل مع باركادو الشركة الافضل ديال يانغ. غتقولوا لي علاش؟ اول حاجة، باركادو عنده تجربه ديال اكثر من 3 سنوات مع ياندكس لهي في روسيا، وهذا الشيء كيعطيه الافضلية بطبيعة الحال. ثاني حاجة، عندهم فريق دعم تقني اللي كيخدم 7 ايام وعلى طول النهار، يعني في اي وقيته اتصل بشي سائق على شي معلومة او شي استفسار او شي مشكل كيلقاهم ديما حاضرين. ثالث حاجة، بالنسبة لل solde ديال السائقين، يعني بما فيهم البونيسات والفلوس ديالهم، كيوصلوهم 3 مرات في السيمانة عن طريقه الدفع البنكي، وهذه حاجة بطبيعة الحال اللي ما كتلقاش بزاف ديال les partenaires الاخرين. وحاجه اخرى، بالنسبة للسائقين اللي عندهم statut ديال المقاول الذاتي، باركادو كتكلف بكل شيء، كل شيء كيفاش زعما كل شيء، يعني الضرائب وحتى la CNSS هي كتكلف بهم. وإلا بغيتي تكون مقاول ذاتي، باركادو كتكلف لك بجميع المراحل بما فيها الحساب البنكي، ما عليك نتايا الا تجيب غير la carte nationale ديالك، وباركادو كتكلف بكل شيء. رابعا، باركادو كتنظم عروض خاصة ومسابقات شهرية زيادة على البونيسات اللي كيستافدوا منها بطبيعة الحال السائقين النشطاء. وهذا الشيء كامل كيخليني كنقول الناس الا كانوا باغيين يكونوا سائقين في يانغو يخدموا مع باركادو، لانه الشريك الافضل. واللي بغى يتسجل ما عليه الا يدخل هذا الرقم في الواتساب اللي كاين في الشاشة هنايا ويتواصل مع الناس تما، وما تضيعوش عليكم هذه الفرصة. غادي نخليكم تكملوا la vidéo ديالكم. حنا خدينا course وحده اخرى، وهذه heureusement قريبه بزاف، ونديرو sur place، يعني بحال تقول تقريبا غير حدايا. السيد فين كاين؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. نيت خويا بارك. السلام عليكم. اذا من بعد ما كملنا الخدمة، يعني تقريبا نص نهار ديال الخدمة، خرجت حتى العشية عاد خدمت نص نهار ديال الخدمة، تقريبا 11 يعني 11 كورسه، 11 course بواحد الثمن ديال تقريبا 314 درهم. حنا غنشوفوا ال détail ديال 314 درهم، غنشوفوا هادشي كامل ان شاء الله. اذا هنايا قلنا 11 كورسه، جات شديت espèces اللي خديت فيها espèces انايا خديت فيها 286 درهم. كانت واحد la course par carte، carte يعني داز ديال خلاص directement ال solde ديالي ب 14 درهم. ها هي. بونيسات، les bonus خديت 74 درهم، حنا من بعد غنشرحوا ديال هاد 74 درهم. Commission ديال يانغو خدات فيها 84 درهم فاصل 31. ال commission ديال partenaire ديالنا باركادو خدا فيها 10 دراهم 98. غادي نكملو، غادي غنشوفو les courses. هادو هما les courses اللي درنا، هادو هما les courses اللي درنا. غنحاول ن détailler معكم هذاك الشيء باش تفهموا مزيان معايا. غادي نشرح لكم علاش داك الثمن ديال البونيس عطاو ليا بحال هكا. علاش انايا؟ حيت درت 11 كورس، لو كان درت 12 كنت غادي نربح واحد البونيس ديال 90 درهم. انا درت غير 11، donc كيتحسب ليا في 9 ديال les courses، 9 ديال les courses ب 60 درهم. 60 درهم دوزوها ليا بونوس ديال 9 ديال les courses اللي درت effectuées في هذا النهار. و la différence، هذاك الباقي ديال 74 درهم، قلنا حنا بونيس عطاونا 74 درهم، يعني la différence ديال كاين واحد 14 درهم كاين داخله فيها ال carte bancaire، هذيك la course par carte، و 10 درهم الاخرى ديالاش؟ هذيك 10 درهم اخرى ديال هذوك les zones، بونيسات ديال les zones. ملي كنهز مثلا zone زايدة بواحد 25 ولا 23%، هذوك تا هما اللي كيخليوني نربح هذا البونيس بحال هكا. وكيكسبوا هذه غير خدمه، كيف ما قلت لكم، هذه غير خدمة ديال نص نهار ديال العشيه. المهم اخوان ديالنا، هذا هو ما كان في هذا الفيديو هذا. حاولت نقربكم شوية بشويه، كل مرة غنديرو، مرة اخرى ان شاء الله غندير النهار كامل، يعني الخدمة ديال النهار كامل، وغتشوفوا la différence ما بينها وما بين les applications اخرين، وحتى ما بين الناس اللي يقدروا يخدموا بها واللي كيعرفوا يخدموا بها والناس اللي ما كيعرفوش يخدموا بها. شكرا على التتبع ديالكم، وما تبخلوش علينا ب les j'aime، abonnez عندنا في la chaîne باش ديما يبقى وصلكم الجديد. السلام عليكم.